اللهم احفظني فإني بك اعتصمت. قلت للرب أنت سيدي ولا خير لي سواك. الآلهة الذين في هذه الأرض أولئك الأقوياء هوايا كله فيهم، كثرت أصنامهم والناس وراءها يتهافتون. أما أنا فدما لها لا أسكب وبشفتي أسماءها لا أذكر. الرب كأسي وحصة ميراثي، أنت الضامن لنصيبي. حبال التقسيم وقعت للي في نعيم، وهو لي ميراث جليل. أباركك أيها الرب الذي نصح لي، حتى في الليالي تنذرني كليتاي. جعلت الرب كل حين أمامي، إنه عن يميني فلن أتزعزع. لذلك فرح قلبي وابتهجت نفسي، حتى جسدي استقر في أمان، لأنك لن تترك في مثوى الأموات نفسي، ولن تدع صفيك يرى الهوى. ستبين لي سبيل الحياة، أمام وجهك فرح تام، وعن يمينك نعيم على الدوام. والتسبيح لله دائماً.